حطيت عيني على ال viseur، غير دنيا. أنا فت جوا بال cadre، وال cadrage بيزبط معي بنتعش. قام أجيتهم الفيلم وقبلوه. يا الله حلم. كاس الجميع. الفيلم هو مرآة للبلد اللي بيطلع منها، ونوجد سينما لبنانية فعلية بتمثل لبنان.